السلام عليكم متتبعين ديالي الغزالات، متتبعين قناة وصفات فاتي لالا مولاتي. إلا كنتو جداد في القناة مرحبا بكم والف مرحبا. ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش يوصلكم اي جديد من وصفاتي الطبيعية المجربة 100%. بالنسبة حباباتي الوصفة ديال اليوم هي الوصفة ديال الناس اللي كيعانيو من السعال الحاد اي من الكحة. هاد الوصفة هادي راها ساهلة وفي المتناول. هاد الوصفة هادي انا في هاد الفيديو ان شاء الله وباذن الله غادي نحط لكم جوج وصفات. الوصفة الاولى كتكون بزيت السمسم، والوصفة الثانية ان شاء الله غادي تكون باللفت باللفت اللفت المحفور او اللفت الابيض. كلنا حباباتي كنعرفوا الفيتامينات اللي كيحتوي عليها اللفت الابيض وفوائد ديالو الكثيره الجسم والعينين. يعني اي واحد الى بحث غادي يلقى ان اللفت الابيض مفيد بزاف للذات وللجسم. انا ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نتحدث لكم غير على اللفت الابيض والفوائد ديالو والطريقه ديال الاستعمال ديالو لعلاج السعال. كما ذكرت في اول فيديو عندنا هنا جوج وصفات للسعال الحاد. دابا غادي ندوز معكم الوصفه الاولى اللي هي بزيت السمسم. كما كتشوفوا معايا هنا هاد الزيت السمسم هذا الزيت السمسم غادي ناخذ منه ملعقه كبيره. انا هنا عبرت غير بالولاقه تاع القرعه كما كتشوفوا، وغادي نحطوها في واحد الكأس. من بعد ما غادي نحطوها في واحد الكأس غادي نديروها في حمام مريم تحمى، يعني تحمى مزيان. من بعد كما كتشوفوا هنايا انا كنت دايره واحد الاناء فوق البوطان تاعي فيه الماء صافي طبخ. دابا غادي نضيف هذاك الكأس ديالي في داك الاناء اللي به الماء. بعد ما غلى غادي نلاحظ هذاك ان داك الزيت هذاك بدا شويه كطلع له ديك السخانه، مهم حمى. كنحس به باللي حمى، يعني كتلاحظوه باللي بدا فحال اللي كيتبخ اي بدا يحمى مزيان. غادي تاخذوه وتدخلوا للفراش ديالكم. ممنوع منعا كامل هاد الوصفه هادي ديروها وانتم عاد كدوروا في الليل. هاد الوصفه هادي كتندار في الليل، يعني ملي تمشيو تنعسوا صافي تساليو كاع شغالاتكم وتمشيو تدخلوا في الفراش ديالكم توجدوا هاد الوصفه هادي. من بعد كيطبخ لنا داك الزيت هكا غادي تشربوا ملعقه صغيره غادي تشربوها، واللي بقى لكم غادي تدهنوا به الصدر ديالكم. تحاولوا تدهنوا به الصدر ديالكم مزيان كما كتشوفوا هنا. انا كنوضح لكم على اليد ديالي غادي تدهنوا به هاد الصدر والظهر. هاد الوصفه هادي كتصلح بزاف للاطفال الصغار كاع، يعني من 9 شهور فما فوق. زيت السمسم زوينه بزاف وفوائدها كثيره للصدر. متتبعين ديالي هاد الوصفه هادي ديال زيت السمسم منين تستعملوها لازم تدخلوا للفراش. كنأكد عليك يعني ممنوع من عند كليا تبقاو عالدور وتقضيو شغالاتكم او ديروا شي حاجه. غير تشربوا هاد الزيت وتدهنوا الصدر ديالكم بهاد الزيت السمسم وكذلك الظهر صافي تغطاو وتنعسوا باش تعطي المفعول ديالها باذن الله. حبابي هذه الوصفه الثانيه اللي كما كتشوفوا معايا وصفه ديال اللفت المحفور او اللفت الابيض. عندنا هنا واحد اللفت ابيض مغسول مزيان متوسط. غادي نبشروه في المبشره كامل كما كتشوفوا معايا. غادي نبشروه وغادي نضيفوا معاه ان شاء الله ملعقه صغيره من الزعتر. اللفت المحفور عنده فوائد كثيرة ومفيد للجسم، وكذلك عنده واحد العلاج فعال للسعال الحاد والناشف اللي كيعاني به بعض الأشخاص في فصل
هاد السعال كيكون أكتر انتشارًا في فصل الشتاء. كما كتشوفوا حباباتي أنا هنايا راني أبشرتها كاملة حتى اللب ديالها وضعته لداخل في داك الإناء أو داك هداك الإناء اللي كما كتشوفوا معايا هنايا. من بعد غادي نضيف عليه واحد الملعقة ديال الزعتر، ملعقة صغيرة، وغادي نخليها مدة 20 دقيقة أو نصف ساعة. قد ما خليتوها كتزيد تعطي المفعول، داك المكون كيزيد يعطي المفعول، وداك اللفت الأبيض كيزيد يستخرج يطلق الماء ديالو اللي حنا غادي نحتاجوه. كما كتشوفوا معايا هنا وضعت داك الزعتر، أنا هنا منقياتو يعني ومخلياتو في واحد المكان من نحتاجو نجبدو. وهنا عندنا ملعقة ديال سنيدة. غادي نحرك هاد المكون جيدا ونخليه في داك الإناء، ونغطيه بواحد الورق ديال السلوفان حتى يطلق داك الماء ديالو. هنا كذلك هاد الوصفة هادي ما خصناش نشربوها نستعملوها وحنا باقيين كندورو، حتى نبغيو نمشيو نعسو غادي نوجدوها كما كتشوفوا، ومن نبغيو نمشيو نعسو عاد كنشربوها. من بعد ما كنلاحظ ان هذيك اللفت المحفور طلق الماء ديالو، غادي نصفيه في واحد المصفاة جيدا حتى نستخرج منه داك الماء اللي غادي نحتاجو، وغادي نبقى نشربو في الليل. يعني كل ليلة خصنا نوجدو هاد الوصفة هادي مدة 3 أيام، وإن شاء الله بإذن الله من الاستعمال الأول غادي تلاحظوا أن الكحة بدات تقل، واللي عنده الحنجرة ديالو ناشفة كذلك غادي يلاحظ أن الحنجرة ديالو ولات العادة ديالها أي ما بقاتش ناشفة. كما كتشوفوا معايا هنا كنمعس مزيان ديك اللفت هذيك باش نستخرج جميع داك الماء اللي فيها. ها هو عطاني هنا واحد الكمية ديال ملعقة ونصف، ناخدها معايا من نبغي نمشي ننعس ان شاء الله، وغادي نستعملها ناكلها يعني نشربها وننعس. ممنوع يعني نستعملها وانايا عاد كندور، غير نشرب داك العصير هذاك ديال اللفت المحفور ونعس. حبابي حباباتي، نتمنى يكون الفيديو فاتكم واستفدتوا منه وخرجتوا به بشي إفادة ومعلومة مفيدة لكم. المتتبعين ديالي ما تنساوش تدعمونا في الفيديوهات ديالنا، وما تنساوش تخلونا التعاليق الزينين ديالكم، وإلى اللقاء إلى فيديو قادم.